مساء الخير. ليفل 4 مادة Therapeutic Exercise 2 وسكشن جديد بعنوان Pilates Mat Exercise. بعد ما حضرت ال Theoretical Part في الليكتشر وعرفت ايه هي ال Pilates Exercise وعرفت ال Definition، عرفت ال Concept، عرفت ال Aims وال Goals وال Benefits بتاعت ال Pilates Exercise، جه الدور انك تعرف ال Practical Application. لو جينا بصينا على البيلاتيز اكسرسايز فهتلاقيها مش نوع جديد من الاكسرسايز او من الثيرابيوتيك اكسرسايز اللي انت خدتها قبل كده، اذا كان في ثيرابيوتيك 2 او الترم اللي فات في ثيرابيوتيك اكسرسايز 1. هنلاقي ان البيلاتيز اكسرسايز عبارة عن كومباينيشن من اكتر من نوع من الاكسرسايز، فهنلاقيها تشبه كتير الاكتيف رينج اوف موشن اكسرسايز، هنلاقيها فيها شبه من الكور ستابيليتي اكسرسايز اللي انت عارفها مسبقا وخدتها قبل كده في الترم اللي فات، هتلاقيها تشبه كتير قوي الدايناميك ستريتش. الاكسرسايز الاول من بيلاتيز اكسرسايز Spinal forward stretch. Starting position long sitting. الخطوة الأولى هنعمل inhalation during shoulder flexion 90 degree. Both arm in front of the shoulder joints. Extended both elbow. Both wrist in neutral position. Extension fingers. Forearm facing down. أنا أخدت نفس كبير ورفعت الذراعين قدام الكتف، يعني عملنا 90 degree shoulder flexion. الخطوة التانية إن أنا هعمل exhalation while humping thoracic spine and tipping the pubis bone towards the head. عملت شكل حرف C أو وسط ظهري أو thoracic spine، خليت شكله شبه حرف ال C، وحركت البيوبس بون تجاه الهيد وكأني بعمل posterior pelvis tilt. خلي بالك ان البوس ارم ما تحركوش، كل اللي اتحرك هو البلفس والثوراسيك سباين، وهنعمل ريبيتيشن 4 مرات. تاني exercise toe tap exercise. Starting position crook line position. الخطوة الأولانية هنعمل inhalation during flexion hip and knee 90 degree اللي هو التيبل توب بوزيشن، يعني كأنك نايم صباعين وساند صوابعك على ترابيزة أو على كرسي. يبقى الخطوة الأولانية إن احنا هنبدأ من supine line position وهناخد نفس كبير واحنا بنعمل hip and knee 90 degree flexion. الخطوة التانية إن احنا هنعمل reaching forward one leg from hip and tapping the toes to the ground. يبقى هنحرك الخطوة التانية، هنطلع النفس اللي احنا خدناه في الخطوة الأولانية ونخلي رجل واحدة تتحرك تعمل hip extension وتحافظ على الني فليكشن، الني ما تحركتش، اللي اتحرك الهيب. عملنا hip extension لحد ما الصوابع بدأت تلمس الأرض. هنعمل repetition من 6 ل8 مرات. Quadruped bird dog exercise. Starting position quadruped position. الخطوة الأولى هنبدأ نعمل posterior slide للرايت leg until completely extension occur. كل ده ولسه في contact ما بين الرايت leg والمات. بعد ما يحصل complete extension للهاب والني هنبدأ نرفع الرايت leg، والخطوة اللي بعدها ان احنا نرفع الليفت arm parallel للترونك. هنعمل repetition 4 ل6 لone side، وبعد كده هنبدل الجزء التاني من جسمنا، فنبدأ نحرك الليفت leg والرايت arm. pelvis curl exercise. Starting position crook line position. Both feet are flat on the mat. Hip width
apart. الخطوة الأولى هنعمل inhalation من نفس البوزيشن. الخطوة التانية هنعمل exhalation واحنا بنعمل posterior pelvis tilt. هنحرك pubic bone toward the head. خلي بالنا ان الحركة is very tiny، حركة صغيرة قوي. في بعض الأحيان هتلاقي إن الهيب جوينت أو النيز أو الفيت ما بقوش ثابتين وفيهم حركة، فممكن نستخدم small playground ball أو folded towel نحطها ما بين الركبتين عشان يحصل activation للadductors. هنعمل repetition من 3 ل6 مرات. bridge exercise. البريدجنج اكسرسايز مش اكسرسايز جديد علينا، واحنا شفناه قبل كده وتعلمناه وبنعمله من قبل كده من الثيرابيوتيك اكسرسايز 1. الجديد لما نيجي نعمله مع البيلاتس اكسرسايز ان احنا هنعمل connection between ال breathing cycle والبادي movement. هنبدأ الاكسرسايز من crook line position. الخطوة الأولى هنبدأ ب exhalation واحنا بنعمل lifting للبلفس from the mat. هنعمل inhalation واحنا عاملين بوز واحنا في الليفتنج بوزيشن وظهري بعيد عن المات. وهعمل exhalation مرة تانية وانا بعمل lowering للlower back to the mat. هنعمل repetition 6 مرات. chest lift exercise. starting position هيكون crook line position. الفيت are flat on the mat. hip width apart. وكمان ايديا الاتنين محطوطين ورا راسي، البوست بالم محطوطين على الاوكسبت بون. الخطوة الأولى هنعمل inhalation during bringing the chin toward the chest. يبقى الخطوة الأولى إن أنا خدت نفس، عملت inspiration ورفعت راسي والشولدر بليدز من على المات. الخطوة التانية إن أنا هعمل exhalation during contraction للabdominal muscle. lumbar spine بيحصل له flattening وكأنه بيعمل pressing against the mat. هنعمل pause في الوقت ده ولسه في chest lift position. هنعمل inhalation مرة تانية ونبدأ نعمل exhalation وأنا بعمل lowering للchest toward the ground وأنا محافظ على الabdominal contraction. نقوله تاني من الأول. يبقى احنا هنبدأ من الكروك لاين position. هنعمل inhalation وأنا بحرك راسي أو بعمل chin to chest left. هعمل contraction للabdominal muscles، هعمل squeezing للabdominal muscles وأنا بعمل exhalation. هحافظ على البوزيشن ده شوية وأعمل تاني inhalation وأرجع أعمل exhalation وأنا بنزل ظهري على المات من غير ما أعمل releasing أو relaxation في الabdominal muscles. هنعمل repetition 6 مرات. hundreds exercise. starting position crook line position. Both feet are flat on the mat. hip widths apart. both arm alongside the body. الخطوة الأولى هنعمل inhalation واحنا بنحرك both knees toward the chest وكأني بعمل knee to chest وبعمل knee flexion و hip flexion 90 degree مع inhalation. الخطوة التانية هنعمل exhalation وأنا بعمل rolling up upper body وبعمل chest lift وكمان بعمل bringing the arm from the floor 5 to 8 سنتيمتر. يبقى أنا الخطوة الأولى عملت inspiration ورفعت رجلي الاتنين وعملت hip and knee flexion 90 degree. الخطوة التانية طلعت الهواء ورفعت راسي والبوسس لحد وكتفي والبوسس كابولاي من المات وكمان رفعت ايديا او دراعاتي الاتنين مسافة 5 سنتي من البلانس او من المات.
بعد كده هعمل ريزميك arm press 5 كاونت وانا بعمل inhalation، والخمسة كاونت اللي بعديها اعمل exhalation. Single leg stretch exercise. Starting position, crook line position. Feet are flat on the floor. Hip width apart. Push arm alongside the body. الخطوة الأولى هنعمل exhalation during straightening one leg، يعني هنطلع النفس اللي جوه صدرنا في الوقت اللي أنا بتني فيه ركبتي اليمين وبفرد فيه ركبتي الشمال. هنعمل inhalation واحنا بنعكس الوضع ده، الرجل المفرودة هتنتهي انها تبقى في flexed position، والرجل الفليكسد هتبقى في extended position. هنكرر لكل سايد من 4 ل 6 repetition. نفس الاكسرسايز اللي هو single leg stretch exercise ممكن نعمل فيه modification نخلي الاكسرسايز more challenging، ان احنا ممكن نعمل يعني نحرك الرجلين الاتنين في نفس الوقت، فكأني بعمل knee to chest او بعمل bilateral knee to chest exercise في الوقت اللي انا بعمل فيه chest lift from the mat مع ال exhalation، واعمل inhalation وانا بعمل extension للهب والني، واعمل معاهم كمان shoulder flexion above the head. هيبقى الاكسرسايز اتحول من single leg stretching exercise إلى double leg stretch exercise. cross oblique exercise يشبه كتير جدا ال single leg stretch exercise. هنبدأ من supine lying position with flexed hip and knee 90 degree. الخطوة الأولى هنعمل exhalation واحنا بنعمل straightening ل one leg، ونعمل opposite rotation للtrunk toward ال opposite knee، يبقى دايما الترانك هيحصل rotation ناحية البنت knee. هنبدأ نعمل عكس الموشن واحنا بنعمل inhalation، يعني الرجل المفرودة وهي بترجع في الفليكسد position هنعمل معاها inhalation ويبدأ الروتيشن للترانك يروح ناحية الفليكسد leg. هنعمل repetition 5 times for each side with meaning the pelvis is stable. الخمسة exercise الأخيرة اللي هما chest lift exercise, single leg stretch exercise, double leg stretch exercise, hundreds exercise, crisscross oblique exercise. ممكن يتعملوا الخمسة in row، يعني هعمل واحد repetition من كل exercise ورا بعض من غير rest، وساعتها هنسميه series of 5. أتمنى إن اللي يكون واضح شوية شكل الإكسرسايز، ممكن نحاول نعملها لو في إمكانية، وفي فيديو أفتكر يعني إن شاء الله إنه يوضح شكل الإكسرسايز شوية.